جوهرة FM. جوهرة FM. الدنيا وما فيها. Le spectacle على جوهرة FM، الدنيا وما فيها. عسلام جمال، تي وينكم؟ سهيل، انا موجودين اكيد، ما نجموا كان نكونوا موجودين في اول عدد من برنامج spectacle، برنامج ان شاء الله يعجب المستمعين نتاعنا. الاختيار كان من البداية حبينا نختاروا ضيوف من الوزن الثقيل، بالطبيعة ينجم يكون من الرياضة، كان عميد المدربين، السحار، اكبر مدرب، اكبر محلل. ان شاء الله هو نعرف ما يحبش في العمر، لما نقولوا احنا في القدر على الاقل وفي الشهرة. وبالطبيعه السهرة هي كلها كما كنت تحكي سهيل باش تكون يعني في سليم سنتر. خلينا نسمع صوته، لانه بعد شوية كي باش نمشي لعب سليم نشوفوا ضيفته حضرت ولا. سليم مختار التليلي، مرحبا بك سي مختار. اهلا وسهلا بك، اهلا وسهلا بكل مستمعين اذاعة جوهرة FM، وان شاء الله spectacle باتم معنى الكلمة باش يكون الليلة. جبت لنا شتاء سي مختار، يعني عندنا برشا ما شفناش الطقس هذا. يا ولدي انا مولود ليلة القدر يا ولدي، وعندي ثلجه في سنية، نجيب الخير. تجيب الخير. خلينا نعمل طله من توا احنا نقول لك بالضبط الموجودين عبد السلام وسهيل واللي يسمعوا فينا كلهم موجودين قدام اوتيل موفامبيك توا، خاطر باش نشدوا اثنين مش بعيدة برشا الحقيقة على سليم سنتر، باش نهزوا سي مختار اللي محضر روحه لل spectacle نتاعنا، ان شاء الله يعطي الاضافة، وان شاء الله بالطبيعة اللي يحبوا يعني يشوفوا سي مختار في اجواء اخرى خارج الكورة يجوا بعضنا سليم سنتر. خلينا نعمل طله منا نشوفوا عبد السلام زاد شنو هي الاجواء نتاعو. عبد السلام اهلا وسهلا جمال، مرحبا بك ومرحبا بالناس اللي تسمع جوهرة FM الكل. احنا في اول édition من برنامج le spectacle، اخترنا كما قلت جمال باش يكونوا ضيوفنا من المع نجوم الفن والرياضة في تونس. انت ضيفك السحار، احنا ضيفتنا خلينا نقول كما نسميها انا لهلوبه المسرح التونسي اللي هي الفنانة زينة القصرينيه. اهلا وسهلا بك زينة، مرحبا. اهلا بكم، تحية طيبة للسادة المستمعين، تحية طيبة للجوهره والطاقم اللي يخدم في الجوهرة الكل، تحية للناس اللي خارج سوسة ويسمعوا فينا، وتحية للمختار. المختار جايتك اليوم في حماس كبير، كور ونكور شكون يغلب خويا. خويا قالت لك زينة كور يا مختار، احنا هنا جايين جمال، احنا موجودين مش بعد برشا على ال local نتاعنا، قريب من rond-point بورا بورا، حاطين quatre feux، donc الناس اللي تسمع في جوهرة FM و branchés الكل ينجموا يحطوا كيفنا quatre feux ويخلطوا علينا، نشوفوا شكون يخلط قبل انا ولا جمال. هذا اللي نعرفوه معاك جمال ومع الناس اللي باش تسبقنا لسليم سنتر tout de suite. Yeah. جوهرة FM. جوهرة FM. الدنيا وما فيها.